احنا الآن شوفوا فوق السحاب. السلام عليكم ورحمة الله ويا صباح الخير، إن شاء الله انكم تكونوا طيبين. اليوم بإذن الله رايحين إلى ولاية البليدة، ولاية قريبة من العاصمة تقريبا حوالي 50 إلى 60 كيلومتر. إن شاء الله حنروح نزور المدينة زيارة سريعة كذا، وبعد إن شاء الله نطلع جبال الشريعة ونبات فيها إن شاء الله ونصور لكم هناك. فننطلق بسم الله ونتوكل على الله إلى ولاية البليدة. وصلنا الآن مدينة البليدة، وإحنا الآن في ساحة باب السبت في وسط مدينة البليدة، ومعنا اليوم الأخ والصديق طارق ومن أهل البليدة، وحيكون معنا اليوم إن شاء الله. اليوم رانا مع أخ معاذ في ولاية البليدة، منطقة باب السبت، ساحة الحرية في قلب مدينة البليدة، أو معروفة بساحة باب السبت. يعني باب السبت نسبة إلى 7 الأبواب المعروفة منها بها ولاية البليدة ومدينة البليدة على وجه الخصوص. كاين فرق بين تاريخ الأطلس البليدي وتاريخ مدينة البليدة. الأطلس البليدي هو قديم جدا، يعني سكانه من الأمازيغ والذين دخلوا الإسلام على الفتوحات الإسلامية. وتاريخ مدينة البليدة هي حديثة النشأة بالمقارنة مع تاريخ الأطلس البليدي. تأسست يوم قدوم النازحين الأندلسيين بعد سقوط الأندلس وسقوط قرطبة، مع العالم والمهندس في الري الشيخ العلامة سيد أحمد الكبير، الذي جاء واستوطن في هذه المدينة وسماها البليدة تصغيرا لكلمة البلدة. طبعا هذه في وسط ساحة باب السبت اسماء الشهداء. هنا كاتبين اسماء الشهداء اللي من مدينة البليدة. نحن أمام بقايا باب السبت الذي كان يفتح فقط يوم السبت للقوافل التجارية الداخلة والخارجة من مدينة البليدة. لعلمكم أن مدينة البليدة تحتوي على 7 أبواب. هذه 7 أبواب كانت تحمي سكان المدينة، وكان يحميها أيضا سور كامل حول مدينة البليدة، يحميها من الغرباء ويحميها أيضا حتى من الحيوانات التي كانت سائدة في هذاك الوقت في هذا المنطقة. طبعا وانت تتجول في مدينة البليدة تلقى الأشجار هذه الجميلة منتشرة في الطرقات اللي شكلها يشبه أشجار البرتقال. معروفة مدينة البليدة، اللي يجي يتجول فيها يتلاقى بهذا النوع من الأشجار اللي بزاف ناس حيقول هذا شجر البرتقال. بزاف ناس يروحوا يذوقوه، وهو ماشي برتقال وماشي الماندرين كما نعرفوه، هو شجر اللارنج. معروف ومنتشر بكثرة في بلاد الأندلس، وهم اللي جاوا به هنا وزرعوه. هو يستعمل للزينة ويستعمل لأمور أخرى في الطبخ، في صناعة بعض المستحضرات. فهذا ليس ببرتقال، وإنه يعرف باللارنج باللغة العامية الجزائرية. احنا الآن في ساحة توت في وسط مدينة بليدة، ساحة قديمة. متواجدين بلاصة معروفة هنا هي بلاصة توت، يعني هي قديمة قبل الاستعمار الفرنسي، بعد مجيء الأندلسيين واستوطنوا هنا بمدينة البليدة. ومن ساحة التوت تحركنا إلى جبال الشريعة الموجودة في ولاية البليدة. طريق صراحة جميل وممتع، وأول ما تبدأ ترتفع شوية تبدأ تبان لك مدينة البليدة من فوق كاملة. فخليكم الآن مع الطريق.
وقفنا في نص الطريق عند محطة تلفريك بن علي، ونزلنا صورنا شوي المكان، في جلسات، في حدائق، مكان جميل صراحة. وبعدها كملنا طريقنا إلى الشريعة أعلى الجبل، والضباب صار مرافق لنا في طول الطريق لين وصلنا الشريعة، فأجواء خيالية صراحة. وصلنا الآن الشريعة، احنا الآن شوفوا فوق السحاب، شوفوا كيف السحاب ما شاء الله. أخيرا لقينا الفندق هذا الجميل ما شاء الله. حنبات في الليلة إن شاء الله، بكرة الصباح بإذن الله ناخذ جولة في الشريعة والأماكن اللي فيها والغابات إن شاء الله. صراحة الفندق يعني رائع جدا ما شاء الله تبارك الله، وموقعه ما شاء الله جميل يعني. هذا المطعم اللي موجود في الفندق. طيب الآن خلاص حان وقت النوم، فحننام الآن إن شاء الله، وبكرة بإذن الله نكمل لكم الجولة في الشريعة، فتصبحوا على خير وسلام. يا صباح الخير وأهلا وسهلا. بالله يا جماعة شوفوا كيف، شوفوا المنظر كيف، في أحلى منك تصحى على هذا المنظر؟ ما شاء الله ما شاء الله، ضباب شيء يفتح النفس صراحة. هذا هو المكان اللي كنا بايتين فيه، صراحة مكان رائع جدا، هو فندق وفي نفس الوقت مطعم، يعني المطعم تحت والغرف وهذا فوق في الجهة اللي فوق، فصراحة المكان رائع جدا. وشوف الجو كيف يا اخوان، ضباب وبرد ما شاء الله. هنا في جلسات للمطعم، لكن مع كورونا والمرض هذا فشالوا الجلسات وكذا. المطاعم الآن هنا كلها تاخذ أكلك يعني وتروح، فما في جلسات إنها تاكل فيها. لكن شوف المكان كيف، هنا كانت الطاولات كلها على المنظر هذا. طبعا الآن رايحين الغابة اللي هنا، في غابة فنروح نصورها. الجو خرافي مرة، ضباب، في مطر خفيف كذا، رذاذ. طبعا الأشجار الموجودة هنا في الشريعة الأرز الأطلسي.
شوف الضباب كيف، أشجار الأرز هذه معطية منظر ما شاء الله. يا أخوان الجو بارد بارد بارد، بدأت تمطر علينا شوية لكن أجواء صراحة خيالية والله، أجواء خرافية ما شاء الله. تمشي وتتأمل صراحة، شيء خرافي، ما تمل من الطريق، والغابة كبيرة كبيرة ما شاء الله، يعني قاعدين نمشي بس ما شاء الله مو راضي يتخلص يعني. شوفوا يا اخوان كيف الضباب ما شاء الله، كأنك في فيلم ولا في خيال ولا. في ناس مخيمة هناك صراحة أهنيهم، يعني مكان رائع للتخييم. في أشجار في الغابة تحس إنها معمرة، يعني لها سنين، زي الشجرة هذه شوفوا حجمها كيف. شوف الشجرة الثانية هذيك، شجرة واحدة متفرع منها أكثر من شجرة، شيء صراحة رهيب يعني. الآن رايحين إلى الجامع في الشريعة هنا، نصلي الجمعة بإذن الله وبعدها نكمل. طبعا اليوم جمعة، فزي ما تشوفوا كيف الزحمة الآن جات بعد صلاة الجمعة، يعني الناس طلعت ما شاء الله من كل مكان، فيجوا من أغلب الولايات وأغلب الأماكن يعني. مرحبا بكم. اليوم أنا يوم الجمعة، كما راكم تشوفوا أنا أمام نادي التزحلق. هذه أيام الثلج، تولي قمة جبلية تتراكم فيها الثلوج، ويجوا كامل السياح هنا إلى منطقة الشريعة نادي التزحلق، يزحلقوا على من قمة الجبل إلى نهاية الجبل أو التلة. رانا هنا متواجدين مع العائلة الجزائرية. يوم جمعة يوم مشهود في منطقة الشريعة، يجوا من كل حدب وصوب من مختلف ولايات الوطن، يجوا لهنا إلى منطقة الشريعة في نادي التزحلق، في أماكن أخرى في غابات، يستمتعوا بالهواء الطلق، الأجواء المنعشة والباردة. فحاليا درجة الحرارة تروح بين 3 إلى 6 درجات مئوية. أول ما ينصح به في منطقة الشريعة فور الوصول إليها هي كاس شاي. هاي بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله. تفضل. هذه محطة تلفريك تطلعك من البليدة تحت يعني إلى أعلى الجبل لين وسط الشريعة، لكن الآن مغلقة لأعمال الصيانة. طبعا الخط حق التلفريك يعني يعتبر طويل جدا، يعني حوالي نص ساعة وانت في التلفريك أو أكثر، وتمر بين الجبال هذه وبين الأشجار والمناظر الجميلة هذه. تمنينا أن يكون مفتوح فناخذ جولة فيه ونصور لكم، لكنه مغلق للصيانة وكذا. طيب ماشيين الآن في طريق جبلي كذا بسيط في جبال الشريعة،
نحن في طريق جبلي بين الأشجار. أشجار الأرز معروفة منطقة الشريعة بأشجار الأرز اللي هي مليحة للجهاز التنفسي لمرضى الرب ومليحة للانتعاش. حاب دير فرمطة للرئتين روح للشريعة. طيب لقينا ملعب هنا في الشريعة، والأخ طارق يقول لك الملعب هذا خطير. على ايش السبب؟ خاوتنا الإخوة والأخوات اللي يزوروا منطقة الشريعة راهي على علو أكثر من 1600 إلى 1900. الملعب هذا فيه ضغط يعني جوي قوي جدا يأثر على القلب وعلى قدرتك على التنفس، فبالتالي يجي حب يمارس الرياضة يمارسها على مهل. ومن هذه الغابة الجميلة ومن وسط الضباب ومن أمام الشجرة العظيمة هذه نختم المقطع. إن شاء الله أن تكونوا استمتعتوا معنا زي ما استمتعنا إحنا. أعطونا لايك واشتركوا في القناة وانشروا المقطع هذا لكل اللي تعرفوه، انشروه على الواتساب، على الفيسبوك، على الانستغرام، وانتظروا المقطع الجاي بإذن الله من ولاية جديدة ومن مكان جديد أجمل بإذن الله. سلام.